اذا كنا في النقطه ديال انا عرفتي في الاخيره ما بقيتش كنسمعك. كنا في النقطه ديال الفائض، ديال مهم. برمجه الفائض. كنا كنتناقشوا على مساله ديال الكاميرات بالفضاء العام. وكيفاش علاش حتى دخلت هذاك المونطون اللي ديال الكاميرات في اخر لحظه ديال للفائض. الجمال. وكنا كنشوفوا وي. بانه تدخلت لانه هذه الطريقه الوحيده باش نلقاو الموارد الى سي جامي الاتفاقيه دازت في دوره جايه. و ودونك الطريقه الوحيده اللي كان هي انه خاص هذا لو مونطون ديال الكاميرات يكون ديجا كاين في الفائض، باش ديك الساعات اذا كان في 2023 الجماعه خاصها تخلص شي حاجه غادي تخرجها من الفائض. لا، ولكن هذا خطا. لانه علاش؟ نقدروا لانه علاش لانه علاش نخ... لانه دابا حنايا، دابا كاين واحد المبدا في الميزانيه اللي هو مبدا ديال الصدقيه. دابا حنايا عندنا اتفاقيه. الاتفاقيه تعرض غير على اعضاء ديال اللجنه. هاد الاتفاقيه كتكلم على 50% ان الجامعه خاصها تساهم ب 50% بالمبلغ الاجمالي، وهاد 50% تقسم على 2023 و 2024. دابا حنايا تبرمجات شنو اللي تبرمج مليون ديال الدرهم اللي هو 100 مليون سنتيم هي اللي تبرمجات. واش هاد مليون ديال الدرهم هي النص ديال التكلفه ديال 2023. اللي دار هو التشير ديال الارقام. ما خصناش حنا كمؤسسه ما خصناش نشيروا بالارقام. خاص الارقام الا كنا غادي نتوقعوا خصنا نكونوا قابل للتوقع. راه كاين اللي كيتكلم على ان هاد الكاميرات التكلفه ديالهم هي 7 المليار سنتيم. وكيفاش انت داير 100 مليون سنتيم والكاميرات كيديروا 7 المليار سنتيم، وكتعتبر بان هذا نص التكلفه او الربع ديال التكلفه في 2023. وبالتالي الامر حنايا الان كنحاولوا اننا هاد الموارد الماليه انها تكون قريبه للواقع. هذا من ومن جهه. من جهه نعم. ومن غير جهه ثانيه خصها تكون قريبه حتى للاولويات ديال الجماعه. ومساله اخرى اللي هي مساله ثالثه هي ان هذا الموضوع حنا ما كنتكلموش على بولات غادي نركبوهم او لا غادي نزوقوا المدينه. حنا كنتكلموا على موضوع ذو خلفيه حقوقيه منظم قانونا، مرتبط بقانون ديال المعطيات الشخصيه. وهذا قانون المعطيات الشخصيه مرتبط باللجنه الوطنيه للمعطيات الشخصيه، واللي هي كتحدد مجموعه من المعايير كيفاش ممكن انه الواحد يتصور الى اخره، شنو هما الضوابط، شنو هما الاستثناءات ديالها الى اخره. فحنا ما يمكنش ناخذ موقف واخا هو كيبان انه موقف تقني، واخا موقف تقني، ولكن في الجوهر ديالو هو موقف سياسي. لانه بغينا ولا كرهنا حنا في الجماعه حنايا كننتمي للمؤسسه السياسيه. حنا كنديروا السياسه، ما كاين حتى شي واحد ما كيديرش السياسه. وكل واحد كيفاش كيفهم السياسه من وجهه النظر ديالو. حنا كيفاش كنفهموها في اليسار، السياسه هي خصها تكون مرتبطه بالاخلاق، ماشي السياسه من اجل السياسه. او اللي قال لنا شي حاجه خصنا نديروها حنا مغمضين عينينا. لا، خصو يكون داك الشيء معلل ومرتبط بالمنطق والعقل. هذا الشيء علاش حنايا خدينا موقف، وهو موقف ديال الامتناع على برمجه الفائض برسم سنه 2022. لانه هذه الاعتبارات ما يخص الكاميرا ديال المراقبه بالفضاء العام، بالاضافه لان هذا الفائض ما مرتبطش بشكل كبير بالهموم ديال القنيطريين، باعتبار ان النقطه الاساسيه اللي كيناقشوها القنيطريين الان بالاضافه للغبار الاسود هي الاناره العموميه. المشكل ديال الاناره العموميه ملي كنمشيو للفائض ما كنلقاوش بانه المجلس يستثمر في الاناره العموميه. هذا زينب. ولكن المهم حنا باش نرجعوا للفكره
والكاميرا أنا ضد الفكرة كفكرة، من غير اننا نكون زعما فهمتي ضد اننا تدخل الفائض بهذه الطريقه ولا هذه زعما. من غير ميزا با هذه الفكره هذه، حنا الفكره فاش جات في البرنامج ديال العمل استفزت شي شويه، باسكو حنا كنعرفوا ان الكاميرات هي بصح زعما تقدر يكون الفكره ان دير الكاميرات وان عموم الناس يفهموا ان الكاميرات بالعكس غادي تزيد من الامن في وسط المدينه. غير انه الصياغه اللي جات بها في برنامج العمل والطريقه اللي حنا فاهمين بها كيفاش كيخدموا الكاميرات والطريقه ديال تجميع المعلومات، ضروري ان هذا الموضوع هذا عنده واحد الخلفيه سياسيه وزعما وحقوقيه اكثر ما هي خلفيه تقنيه. هادشي اللي كاين. اكيد بصح. هادشي علاش حنايا امتنعنا على هذا الفائض. وحنايا كنا حنا مجموعه اليسار فدرالة حزب فدرالة اليسار الديمقراطي بالاضافه حزب الشراكه الموحد داخل المجلس صوتنا بالامتناع، والاغلبيه اغلبيه الحاضره صوتوا مع برمجه الفائض. نمشيو واحد